اتفق معاك تماما، وده اللي احنا شايفينه وده اللي احنا بنسعى اليه، ونتمنى ان شاء الله ان النادي الاهلي يا اسامه يكون عنده المهاجم اللي يترجم اللي احنا بنتكلم فيه، لان انت قلت مباراه انبي وقلت مباراه المصري، ده كمان مباراه سموحه يا اسامه، احنا ال 90 دقيقه ما عندناش فيهم محاوله اون تارجت، وكان ده مشكله كبيره جدا. اعتقد كولر كان لك كلام مهم انت. لا عايزين نجيب كولر بعد، هاتوا لنا يا جماعه فيديو كولر بعد مباراه المصري عشان نشوف تعقيب مهم لكولر هنعقب عليه، بس خلونا نطلع ونشوف فيديو كولر بعد مباراه المصري. لكن الشوط الثاني كنا احسن كتير مع فرص محققه بنسبه 100%. مشكلتنا النهارده ان احنا ما عرفناش نجيب اجوان. احنا استحقينا بالتاكيد، استحقينا الشوط الثاني ان احنا نكسب المباراه دي، سيطرنا عليها بالكامل، خلقنا فرص، ضيعنا فرص. وما سبناش اي فرص علينا في الشوط الثاني. في النهاية عشان تكسب ماتش كرة قدم لازم ان انت تجيب اجوان. خلقنا فرص كتير جدا، ضيعنا فرص كتير، منهم ثلاثة ما ينفعش يضيعوا، ده اللي حصل وعشان كده تعادلنا للأسف. Ist ein hartes Glück, dass du dann zwei Punkte dann verloren hast. Und trotzdem bist du dann an der ersten Platz. Nächste Woche dann hat ein Spiel dann im Pokal und dann hast du ein Spiel dann gegen Zamalek. So im großen Teil dann wird das Spiel nach dem Spiel Derby gegen Zamalek wird vieles in der Meisterschaft entschieden. Die Fans von Ahli wollen dann über den Club WM hören, ob sie beruhigt sein sollen, wie die Vorbereitungen sind. Ja, also wir denken noch nicht an die Club WM, weil wir eben jetzt noch Halbfinale spielen im Pokal und Cup. أنا ما بفكرش خالص في كأس العالم للأندية، لأن الماتش اللي جاي عندي ماتش قبل نهائي الكأس. خلينا من نقطه كاس العالم للانديه، هو كولر يعني اتكلم في اكتر من مؤتمر صحفي ان هو دايما بيفكر في المباراه القادمه ايا كان هي في اي بطوله، ولكن احنا جبنا الكلام ده عشان نؤكد على ان في فعلا اهدار للفرص محتاج يكون حل، وكولر ايضا جزء من حل مسلسل اهدار الفرص، عشان في مباريات كتير بنكون احنا الافضل، بنكون احنا الاقرب للفوز، مباراه المفترض ان انت تكون طالع فايز فيها بتلاقي نفسك خسران نقطتين كان مهم جدا ان انت تسجلهم، وده مش كلام فارس، كان كولر بيقوله عشان فقد نقاط امام النادي المصري. ده بالظبط كولر عنده وجهه النظر دي، ويمكن اتكلم فيها بشكل تفصيلي اكتر او راح لنقط تخص الهجوم بشكل اكبر. محتاجين نسمع كولر قال فيها ايه ونرجع نعقب. Und dass Ahli manchmal dann nicht gut Leistung zeigt, dann wie außerhalb dieses Stadions? Ja, mit Stürmer, das ist sicher so, dass wir jetzt auch heute wieder, also mein Shady, denke ich, hat ein gutes Spiel gemacht, hat Chancen gehabt, aber hat nicht das Tor geschossen. Und das ist halt dann natürlich auch in dieser Position. Ja, natürlich wichtig, okay, was zeigen Sie im Training, wie ist Ihre Torfrequenz? Natürlich auch im Training und danach entscheide ich. Und das, so wie es jetzt aussieht, ja, und wie wir auch gewechselt haben, haben wir den noch nicht gefunden. Und wir haben mit Percy Tau haben wir noch einen, der zwei Spiele hintereinander ein Tor gemacht hat, der aber aktuell verletzt ist. النهارده بالنسبه لنقطه المهاجم، احنا بدانا بشادي، وشادي ما عملش ماتش وحش، خلق فرص كتير، وصل لجون كتير، لكن ضيع جون كتير في الاخر، ما جابش جوان. انا لما بختار المهاجم اللي هيلعب بختاره على اساس التمرين ونسبه تهديفه. المهاجم ما بتحسب ممكن يلعب كويس وكل حاجه، لكن في النهايه اللي بيفرق المهاجم عن التاني هو نسبه التهديف عاليه قليله، وانا بشوف في التمرين نسبه التهديف عامله ازاي، لغايه دلوقتي ما فيش حد فيهم اقنعني للاسف. حاولت العب بيرسي تاو في المركز ده، جاب جونين في ماتشين ورا بعض، وبدات احس ان ممكن هو يحل لي المشكله، ولكن راح متصاب. ف مشكله
ده اللي كنا بنتكلم فيه، فكرة محاولة المدورة لوجود مهاجم يقدر يحقق أهداف مارسيل كولر الفنية، واللي لحد دلوقتي ما تحققش. مهم جدا قبل مباراة سموحة نشير لده، ومهم جدا ان مباراة سموحة كان في اختبار فيها قبل كده وعدم قدرتنا على خلق حتى فرص او عدم الوصول لمرمى سموحة، اختبار مهم لكولر. وانا شايف ده للأمانة ان في احيانا تجارب انت ما خطهاش، وفي تجارب خطها سموحة، طارق العشري، تجربة كولر خطها، لما يقابلها تاني بنفس المعطيات هيتعامل معاها ازاي، هيستغل ادواته ازاي، ده شيء مهم جدا من كولر. هننتظر ونشوفه، وان شاء الله باذن الله نقدر نتجاوز المباراه ان شاء الله يا فارس.